والحمد لله ونشكر الجاهدين أما كما نشكر الحمد لله نشكر يعني وربي بكيدرة الله أمك مسجد هذا الجبار أمك لنا أن خلاص يا ربنا أكبر العالم ربنا نعمك ماذا نعمك ماذا كذا أولا أما كذا أمك وزن يرجع على الكوس من مسجد عندك ربنا نعمك يكيدن توي ورجع ربنا نعمك يكيدن يتيارو يتيارات يتواتيان يكيد